السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. حبيت ندير لكم هاد la vidéo. اليوم راني مع نسرين، رانا في l'hôtel Sofitel، جينا لواحد l'événement تاع l'association البدر. Alors نحكي لكم vite fait. L'association البدر, c'est une association qui s'occupe des cancéreux. هاد l'association، هاد الجمعيه راهي تتهلا، elle prend soin الناس اللي مرض بال cancer، c'est-à-dire رجال ولا نساء ولا حتى اطفال. عندها زوج فروع، عندها في بلكور وعندها في بليده. في بليده عندها بلاصه كبيره بزاف، شغل اوتيل 4 étoiles. الانسان اللي عنده مرض السرطان ويسكن بعيد وما عندوش les moyens يجي عندهم، يبات، ياكل، يشرب. كاين les psychologues، عندهم les activités، يديروا لهم même sport، يخرجوهم، وعندهم transport يجيبهم l'hôpital، يديروا la chimio gratuitement ويرجعهم. Donc نداء لكل الناس اللي مرض مرض السرطان خارج ولايه الجزائر، يقدروا يجوا لهنا البليده، يقدروا يجوا لبيلكور، رايحين يتهلاو فيهم de A à Z، كلش gratuit، يجيبوا غير dossier تاعهم. Donc faites passer le message, s'il vous plaît. حاجه واحده اخرى، هاد l'association عندها تراب في ولايه البوليده، تراب فيه 3000 متر مربع normalement, si je me trompe pas. هاد التراب حبوا يديروه مستشفى للاطفال المرض بالسرطان، مستشفى équipé de tout. هادو ولادنا، on est tous concernés. Donc راح نخلي لكم le compte CCP تاعهم، تقدروا تدخلوا في la page تاعهم باش تعاونوهم. التبرع تاعكم، شوف اللي يتبرع ب 1000 دينار يقدر يزيد حاجه في هذاك l'hôpital. Je dis bien, on est tous concernés. هادوك ولادنا وكل نهار على من راهي الداله. Donc اللي راهم مرض، حنايا اقل واجب انه نعاونوهم بالشيء اللي قدرناه. اللي ما قدرش يعاون il fait passer message، وان شاء الله هذا l'hôpital اللي تبنى في اقرب وقت، parce que كلش راه واجد، les plans وكلش، اليد العامله وكل حاجه بقات. نتوما ان شاء الله تقدروا تعاونوا بالشيء اللي قدرتوا عليه باش هذا l'hôpital, le premier en Algérie، يتبنى ويداووا فيه ولادنا ان شاء الله. وان شاء الله يولي هذا المرض ما يوليش كيما راهو مرهوب، كيما الناس اللي يسمع مرض السرطان يخلع. ان شاء الله يولي هذا المرض الناس كامل يفهموا بلي راهو مرض عادي، لازم له برك القوه والشجاعه. نحبكم بزاف.